دخلت حياتي كيما الحلم وخرجت منها كيما الكابوس. كنت نعيش حياة عادية، بنت تقرأ، تخرج، تضحك مع صحاباتها وما في بالها والو، حتى جا النهار وتعرفت عليه في الانستغرام. ما كانش يبان عليه حاجة غريبة، كان يهدر مليح، يهتم بيا بزاف ويسقسي عليا، وكان يحسسني دايما باللي انا مختلفة على كامل البنات. كنت نقول في روحي يمكن هذا هو الشخص اللي راهو راح صح يفهمني. ولينا كل نهار نحكيو، الصباح les messages والليل مكالمة طويلة. كان يسمعني كيما ما سمعني حتى واحد من قبل. بشوية بشوية ولا هو أول شخص نحكي له كل شيء، حتى هذيك التفاصيل الصغيرة، وما حسيتش روحي حتى ولات حياتي الدور كامل عليه. مع الوقت بدا يبان عليه تغير صغير، مرة يتأخر في الرد، ومرة يبرد في الكلام، مرة يقول لي ما تحكيش بزاف على حياتك مع الناس. كنت نقول عادي، يمكن راهي غير عليا. بشوية بشوية وليت ما نخرجش كيما قبل مع صحاباتي، ولات محادثاتي معاهم قليلة، ماشي لانه منعني، بصح لانه كان دايما يخلي لي احساس انا وحدي اللي نعرفك مليح. كل مرة كنت ندخل فيها في نقاش صغير معاه يولي يبدل كلامه، واحيانا يولي بارد، يخليني انا هي اللي نعتذر حتى ولو كان نكون ما غلطتش. كنت دايما نقول يمكن انا اللي حساسة بزاف، بصح في داخلي كنت نحس روحي قاعدة نضيع شوية بشوية. نهار من الايام حسيت روحي مشي انا، ما وليتش نضحك كيما قبل، ما نحكيش كيما قبل، حتى روحي وليت نحسها ساكتة بزاف. سقسيت روحي واش راكي ديري؟ علاه ولات حياتك كاملة تدور على هذا الشخص؟ فهمت باللي المشكلة ما كانتش فيه وحده، المشكلة كانت فيا انا ثاني، كي خليت شخص واحد يولي هو كل حياتي. مشي كل علاقة تبان جميلة هي صح، كاين علاقات تبدا كي الحلم وتنتهي كيما درس قوي في الحياة. واخطر حاجة مشي كي يجرحك شخص، اخطر حاجة كي تنساي روحك بسبتو. لكن القصة ما وقفتش هنا، في الحلقة الجاية راح نشوفوا كيفاش تبدل هو أكثر، وكيفاش وليت أنا نشوف الحقيقة متأخرة.